نواصل مع تمارين لي زابليكاسيون. نذكر قبل ما نبداو في التمارين بالنسبه لواحد التعريف كنت درت له في اول فيديو خاص بتعريف التطبيق. دونك قلنا هو ان غولاسيون اف باغ اكزومبل كي اسوسي à chaque élément من مجموعة الانطلاق E une unique image من مجموعة الوصول F. دونك ميمكنش نلقاو مثلا شي عنصر من مجموعة الانطلاق عنده جوج ديال الصور امبوسيبل، والا مثلا كانت هاد الصورة كتساوي 4.5 يعني 4 كتساوي 5 سي با بوسيبل. دونك ولكن يمكن نلقاو في مجموعة الوصول من F. دونك هنا E هنا مثلا G نلقاو شي عنصر عنده سابقين، هذه ممكنة أو أكثر من سابقين بالنسبة لزابليكاسيون سورجيكتيف. نذكر بعض التقنيات. دونك بالنسبة باش نبينو أن une application est injective، يعني الطريقة المألوفة هي لكل x و x بريم من E كاري، يعني f دو x كتساوي f دو x بريم تستلزم أن x كتساوي x بريم، يعني كل عنصر من مجموعة الوصول عنده سابق على الأكثر. Ou bien une autre méthode, trouver une application G définie sur F مجموعة الوصول telle que G de F est injective. Donc là لقينا شي application G définie sur F telle que G de F est injective. On conclut que هاد F هاد petite F est injective. علاش ديفيني سور اف؟ لان مجموعه الانطلاق ديال هاد الجي هي مجموعه الوصول ديال هاد اف، هاد لا فونكسيون اللي كاينه في الانتيريور، هاد عفوا هاد اف، هاد التطبيق اللي كاين في الانتيريور. دونك بالنسبه بور مونطري كون ابليكاسيون اف دو او دون اف اي سورجيكتيف، يعني كل عنصر من مجموعه الوصول عنده على الاقل سابق، يعني يقدر يكون عنده سابق او اكثر. يعني مهما يكون اكري كاين تاع من اف، يعني خصنا نلقاو يفتخوفي ان اكس يعني عنده واحد السابق على الاقل اكس كاين تاع من او تاع الاف دو اكس كتعطينا هاد الايكغيك. او بيان تروفي اون ابليكاسيون جي اريفون دون او، دونك مجموعة الانطلاق ديال هاد المرة هي او باسكو هاد جي كاينه في الانتيريور، هي لابليكاسيون كاينه في الانتيريور ماشي في الاكستيريور. دونك يعني هذاك الاكس غنوضعوه اول مرة في هاد الجي، داكشي باش مجموعة الانطلاق ديالها هي او. دونك tel que f of g est surjective. هنا بالنسبة لزابليكاسيون بيجيكتيف كاينين بليزيور ميثود. دونك كونسيديرا ان élément y de f واحد عنصر مجموعة الوصول يبروفي كيل اكزيست ان اونيك x tel que f de x كتساوي y يعني تقبل حلا وحيدا. ou bien montrer qu'elle est injective et surjective en même temps. ou bien trouver une application g de f donc dans e tel que g de f كتساوي لنا l'identité de e. ou bien f of g كتساوي لنا l'identité de f. نبداو مع التمارين. دونك بالنسبة للتمرين الأول فيه 4 ديال لي زابليكاسيون. بالنسبة للابليكاسيون الأولى دونك دير سي لي زابليكاسيون سيفونت سون انجيكتيف سورجيكتيف بيجيكتيف، وإلا كانت شي ابليكاسيون بيجيكتيف يعني ديتيرميني لا بيجيكسيون ريسيبروك ديالها. الوغ بالنسبة ل f عندنا ابليكاسيون f من n نحو n إطوال كتربط لنا ك ب2 ك زائد 1. إذا أنا أول شيء يمكننا نلاحظوه بعدا كنمشي لمجموعة الوصول، أن مجموعة الوصول بهاد لابليكاسيون هادي غيكون فيها فقط الأعداد الفردية، وحنا عندنا مجموعة الوصول n إطوال، دونك بالتالي الأعداد الزوجية ما غيكونش عندها سابق. يكفي فقط ناخدو غير شي عنصر نبينو من مجموعة الوصول نبينو أن ما عندوش شي سابق. دونك باغ اكزومبل f دو ك كتساوي 2 n'a pas de solution. K ينتمي إلى n. دونك كار علاش؟ لأن f دو ك كتساوي 2 تكافئ أن ك كيساوي لنا ان دومي، لا ينتمي هاد ك لا ينتمي إلى n. دونك امبوسيبل.
Donc بالتالي فهاد f n'est pas surjective. Pour l'injectivité, c'est facile de prouver qu'elle est injective. Donc on a terme de tarif. Donc pour ما يكون k و k prime كينتميو ل n كاري، دونك عندنا 2 f دو k كتساوي f ديال k بريم. هذا يستلزم أن 2 k زائد 1 كتساوي لنا 2 k بريم زائد 1. هذا يستلزم أن k كيتساوي k بريم. دونك بالتالي فهاد f est injective. بالنسبة للتطبيق الثاني الجي، كربطنا كل عنصر x من r moins 3 dans r moins 1. دونك كل عنصر x كربطولنا ب2 زائد x على 3 ناقص x. دونك بعدا كنلاحظو هذا الجي اي ديفيني لكل x من r moins 3. دونك باقا مكينعدمش. كذلك أن هذا جي دو إكس، كنلاحظو أن هذا جي دو إكس فهي كتنتمي ل R موان زان. دونك لكل إكس من هذا R موان 3، لأن 2 زائد هذا 2 زائد إكس على 3 ناقص إكس كتخرج لنا موان زان. نبينوها. دونك عندنا 2 زائد إكس على 3 ناقص إكس كتساوي لنا موان زان. هذا يكافئ أن فوالا مونطخي باغ لابسورد أن 2 زائد إكس كتساوي لنا موان 3 موان إكس. هذا يكافئ أن 2 كتساوي لنا موان 3 امبوسيبل سو كي ابسورد. دونك بالتالي الآن يكفي فقط أن نبينو باش نبينو أنها بيجيكتيف، أننا نبينو أنها كتقبل لكل إكس من R موان 3 و Y من R موان زان، فإن f دو x كتساوي لنا y تقبل حلا وحيدا. ذلك غنختارو سواء y كينتمي ل R موان زان و x كينتمي ل R موان 3. Donc on va résoudre l'équation g de x. Résolvons l'équation g de x كتساوي لنا y. دونك هذا يكافئ أن نبينو أنها كتقبل حل وحيد، أن 2 زائد x على 3 ناقص x كتساوي لنا y. هذا يكافئ أن 2 زائد x كتساوي لنا 3 ناقص x في y. دونك هذا يكافئ، حنا كنبحثو على هاد الإكس هذا. دونك أن x كيساوي لنا 3 y بعد التعميل عملنا بإكس. دونك بغينا نمشيو بخطوة بخطوة. يكافئ أن x عامل لي، دونك x عامل غيكون عامل الواحد هنا، هذا رجعت زائد y كتساوي لنا 3 y. دونك 3 y هاد الجوج رجعة لهنايا ناقص 2. دونك هذا يكافئ أن x كيساوي لنا 3 y موان 2 على y زائد 1. دونك وعندنا nous avons y كيخالف لنا موان زان. بالتالي فهذا x بيان ديفيني. الآن هذا التعبير هذا بيان ديفيني. الآن خصنا نبينو أن هذا الإكس هذا كينتمي ل R موان 3. دونك نفترض أن هذا 3 y ناقص 2 على y زائد 1 كتساوي لنا 3. دونك هذا يكافئ أن 3 y ناقص 2 كتساوي لنا 3 عامل y زائد 1. هذا يكافئ أن ناقص 2 كتساوي لنا 3
donc ce qui est absurde. وبالتالي فهذا x كينتمي ل r موان 3. ومن هو كنستنتجو أن هذا g de x لكل x من r موان 3 و y من r موان 1. g de x كتساوي y admis une seule et une seule solution. وبالتالي g donc g est bijectif. Sa bijection réciproque g-1 اللي هي donc من r donc مجموعة الانطلاق ديالها هي r moins 1 dans r moins 3 كتربط لنا y كل y donc 3y moins 2 sur y زائد 1. بالنسبة ل h donc عندنا أولا هاد h bien défini لأن هاد الحدودية x كاري زائد x زائد 1 لي ديسكريمينون ديالها دلتا نيجاتيف يعني donc moins 3. بالتالي فالإشارة ديالها هي إشارة A donc إشارة هنا A موجب. بالتالي فهاد التعبير donc مهما يكون x من r فx كاري زائد x زائد 1 أكبر قطعا من 0 donc بالتالي h bien défini. وكذلك كنلاحظوا كذلك أن هاد الأعداد اللي غيعطينا أو اللي غنوجدو في مجموعة الوصول دونك غيكونوا كلهم موجبين. بالتالي وحنا عندنا مجموعة الوصول r. بالتالي هاد الأعداد السالبة ما عندهمش سابق. منه كنستنتجو أن هاد h ني با سورجيكتيف. لا سورجيكتيفيتي دونك ني با رياليزي باغ هذا. دونك بالنسبة رابعا عندنا هاد التطبيق L لكل x y من r كاري دونك كيربطنا كل x y من r كاري بهاد الصورة ديالو اللي هي x زائد 3 y العنصر الأول والعنصر الثاني x زائد y كذلك من هاد الكوبل كذلك من r كاري. دونك نبينو باش نبينو هنا ان بيجيكسيون يكفي أن نبين أن هاد ليكواسيون L x y كتساوي لنا واحد الكوبل A B كينتمي ل R كاري كذلك أنها تقبل حل وحيد. دونك ذلك سوا A B كينتمي ل R كاري دونك résolvons l'équation L x y كتساوي لنا A B pour كذلك x y تا هما كذلك ينتميو ل R كاري. دونك عندنا L x y كتساوي لنا A B. هذا يكافئ أن دونك L x y هي x زائد 3 y العنصر الأول العنصر الثاني x زائد y كتساوي لنا A B الكوبل A B. إذا هذا يكافئ أن البروميي إليمون اللي هو x زائد 3 y كيساوي لنا A العنصر الأول والعنصر الثاني x زائد y كيساوي لنا B. هذا يكافئ أن بالنسبة ل x نعوضوه بالقيمة ديالو اللي هي b موان 1 b موان y دونك يكافئ أن دونك b موان y نعوضوه هنايا غتعطينا b موان y زائد 3 y كتساوي لنا a و x زائد y كيساوي لنا b. دونك هذا يكافئ أن y أو 2 y كتساوي لنا a ناقص b أي أن y كتساوي لنا a ناقص b sur 2 و x كيساوي لنا 3 b ناقص a sur 2. بالتالي دونك مهما يكون هاد الكوبل A B من R كاري فليكواسيون
L de XY كتساوي لنا AB admet une unique solution. Une et une seule solution. XY كيتساوي R carré qui est donc X le couple XY اللي هو donc X 3B ناقص A هو على 2 و Y اللي هو A ناقص B sur 2. Donc L est une bijection. Est une bijection. Et sa bijection réciproque est l'application donc تطبيق L moins 1 المعرف بما يلي donc من R كاري كذلك نحو R كاري اللي كيربطنا كل كوبل A B donc هذا الكوبل 3 B ناقص A sur 2 و A ناقص B sur 2. شكرا لكم على المتابعة ونلتقي مع تمارين أخرى في هذا الدرس غير من الدروس. شكرا لكم.